السلام عليكم. دونك في هاد الفيديو غنشوفو كيفاش نديرو لا ريزوليسيون ديال واحد البروغرام لينيير باغ لا ميثود غرافيك. دونك في لي فيديو اللي فاتو كنا شفنا كيفاش كنصاوبو واحد البروغرام لينيير اللي كيتكتب يعني على هاد الشكل: اوبتيميزاسيون ديال واحد الفونكسيون اوبجيكتيف سو واحد لي كونترانت اللي كيكونوا عندنا. دونك في الشابيتر اللي فات قلنا صاوبنا هاد البروغرام لينيير. دابا في هاد لو شابيتر غنشوفو كيفاش نديرو لا ريزوليسيون ديال هاد البروغرام باغ لا ميثود غرافيك. دونك لا ميثود الاولى اللي غنديرو هي لا ميثود غرافيك. دونك لا ريزوليسيون ديال هاد البروغرام باغ لا ميثود غرافيك فهي كدير عن طريق واحد لي زيتاب، يعني عندها واحد لي زيتاب، واحد الخطوات اللي كنتبعوهم باش في الاخر تلقاو هاد اكس و ايغريك، يعني هاد البوين اوبتيمال اكس و ايغريك اللي غتمينيميزي لينا ولا غتماكسيميزي لينا على حساب البروغرام اللي عندنا، يعني غتوبتيميزي لينا هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك ليطاب الاولى باش نلقاو هاد اكس و ايغريك، يعني باش نديرو لا ريزوليسيون ديال هاد البروغرام، فكتسمى ديتيرميناسيون ديال لا زون دي سوليسيون ادميزيبل اولا لا زون ديال لي سوليسيون رياليزابل، يعني سواء قلتي ادميزيبل سواء قلتي رياليزابل فهما بحال. وباش تحدد هاد يعني شنو اول حاجه شنو هي هاد لا زون دي سوليسيون ادميزيبل، فلا زون دي سوليسيون ادميزيبل هي واحد لونسومبل ايتان اونسومبل، هي واحد لونسومبل دي بوين، هي واحد لونسومبل ديال دي بوين، هي مجموعه من النقاط كي ساتيسفي ولا كي فيريفي، دونك كي ساتيسفي لي كونترانت. دونك لا زون دي سوليسيون ادميزيبل فهي مجموعه من النقاط، هي مجموعه من النقاط اللي كيفيريفيو لينا لي كونترانت. وشنو هما لي كونترانت اللي عندنا؟ كما كنا شفنا في الشابيتر اللي فات، عندنا دو تيب ديال لي كونترانت. عندنا لي كونترانت ايكونوميك اللي هما هادو اللي كيكونوا هنايا، لي كونترانت ايكونوميك. وعندنا لي كونترانت دو سين، لي كونترانت دو سين كيتعاودوا نفسهم في جميع، هما نفسهم في جميع لي بروغرام، هما اكس و ايغريك خاصهم يكونوا كبر من زيرو، يعني اكس و ايغريك كيكونوا بوزيتيف. هادو هما هادي هي لي كونترانت دو سين. دونك لا زون دي سوليسيون ادميسيبل فهي كتفيريفي ليا هاد لي كونترانت ايكونوميك وكتفيريفي ليا هاد لي كونترانت دو سين. يعني دابا هذا هو لو غرافيك ديالي. دونك نبداو اول حاجه مع لي كونترانت دو سين. يعني اول حاجه خاص هاد لا زون هادي اللي غنطراسي في هاد الغرافيك اللي غنحدد في الاول واللي هي ليطاب الاولى، خاصها كتكون كتفيريفي ليا ان اكس يكون كبر من زيرو و ايغريك يكون كبر من زيرو. الا جينا لهاد المعلم هذا هاد الجرافيك هذا، فعندنا هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه هادي الفوق فهي اللي فيها اكس و ايغريك كبر من زيرو. دونك هذه هي اللي غنخدموا فيها، لا زون ديالنا غتكون هنايا. دونك هي هاد البلاصه هادي، هي هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه كامله، هاد البلاصه كامله هنا فين غتكون لا زون دي سوليسيون ادميزيبل. يعني هذا هو الشرط الاول، يعني اللي خاصو يتفيريفا، هو خاص اكس و ايغريك يكونوا كبر من زيرو. يعني هاد البلاصه هادي وهاد البلاصه هادي وهاد البلاصه وهادي ما فيهاش اكس و ايغريك كبر من زيرو، يعني ما غنخدموش فيها. دونك هاد لو كادرون هذا هو اللي غنبقاو نخدمو فيه، هو لا زون دي سوليسيون، هو اللي غتكون فيه لا زون دي سوليسيون ادميزيبل. دابا من بعد ما يعني من بعد ما فيريفينا لي كونترانت دو سين اللي هما اكس و ايغريك يكونوا كبر من زيرو، فخاصنا نفيريفيو لي كونترانت ايكونوميك، يعني هما هاد لي كونترانت اللي تيكونوا هنايا. يعني لا زون دي سوليسيون ادميزيبل هي لونسومبل ديال لي بوين اللي كيفيريفيو لينا لي كونترانت دو سين و لي كونترانت ايكونوميك. دابا عرفنا كيفاش نفيريفيو لي كونترانت دو سين، يعني غنخدمو هنايا، غنخدمو غير في هاد لو كادرون بوزيتيف. هذا هو الشرط الاول. من بعد خاصنا نفيريفيو لي كونترانت ايكونوميك. وكيفاش يعني غنطراسيو هاد لي كونترانت ايكونوميك؟ يعني خاص نطراسيو لي بوين اللي كيفيريفيو لي كونترانت ايكونوميك، يعني لا زون اللي كتفيريفي ليا هاد لي كونترانت ايكونوميك كاملين. غادي نمشيو نشوفو واحد لي زيكزامبل يعني ديال هاد لي كونترانت ايكونوميك. ودابا هاد لي كونترانت هاد لي كونترانت ايكونوميك فهما يقدروا يكونوا انيكواسيون كيف ما يقدروا يكونوا ايكواسيون. شنو هي انيكواسيون؟ هي متراجعه، بحال مثلا هاديه اكس بلس ايغريك كبر من او يساوي واحد العدد، فهذه متراجعه انيكواسيون.
دونك كما قلنا فهذه هي متراجعة، كيف ما يقدروا يكونوا معادلة. دونك هاد الكونترانت هذه اكس بلس ايغريك كتساوي واحد العدد، فهذه ايكواسيون يعني معادلة. دونك حنا باش نلقاو ديك لا زون دي سوليسيون ادميزيبل خاصنا هادوك لي سوليسيون، هادوك لي بوين اللي كيفيريفيو لينا هاد لي كونترانت كاملين، يعني هو التقاطع ديال هاد لي كونترانت كاملين. دونك دابا غنمشيو نشوفوا اول حاجه غنبداو غير بالشكل فاش كتكون عندنا متراجعه، يعني انيكواسيون يعني كبر من او يساوي واحد العدد ولا صغر من او يساوي واحد العدد. غنتعرفوا على كيفاش كنمثلوا هاد لا زون دو سوليسيون فاش كتكون عندنا متراجع، يعني يكون عندنا لو سيستيم ديالنا فيه غير لي زينيكواسيون غير المتراجعات. دونك غنمشيو نشوفوا دابا كيفاش نديروا لها. دابا قلنا غادي نشوفوا هاد المتراجع. دابا هاد المتراجعه هادي الا بغيتي دير لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها يعني ديال الحلول ديالها فهي كتسمى دومي بلان. وشنو هو دومي بلان؟ هو هادشي اللي ملون هنا. دابا هاد المساحه اللي ملونه كامله فهادي كتسمى دومي بلان. هاد المساحه كامله اللي ملونه كتسمى دومي بلان. هادي حتى هي هاد اللي بالليموني كامله دومي بلان هنايا، يعني حتى لانفيني تبقى غادي تلون حتى لانفيني. هاد البلاصه كتسمى دومي بلان. هاد البلاصه حتى هي هاد البلاصه هنا كامله كتسمى دومي بلان. هادي اللي ملونه هنا كل حتى لانفيني كتسمى دومي بلان. هادي حتى هي هاد السيرفاس هادي كامل تيتسمى دومي بلان. دونك كنظن بلي عرفتوا شنو هو دومي بلان. دونك دومي بلان هو واحد المساحه، ديال الحلول يعني فيها بزاف. هو هاد السيرفاس كامل هذا كيتسمى دومي بلان، ياك هذا كيتسمى دومي بلان. دابا هاد لو دومي بلان سوا تيكون تحت واحد المستقيم، ولا كيكون فوق واحد المستقيم، ولا كيكون في اليمين ديال واحد المستقيم، ولا كيكون في اليسار ديال واحد المستقيم. دابا هاد اللي مرسوم بالخضر هذا شنو هو؟ هذا شين دغواش يعني مستقيم. هذا اللي بالليموني شنو قلنا شنو هو؟ دومي بلان. دونك الا قلت لك هاد لو دومي بلان فين كيتواجد غتقول لي هاد لو دومي بلان كيتواجد تحت من المستقيم دي، تحت من هاد المستقيمات. وإلا سولتك على هاد لو دومي بلان هذا فهو كيتواجد فوق من هاد المستقيم، فوق من هاد لا دغواش دي. الا سولتك دابا على هاد لو دومي بلان هذا اللي كاين هنايا، هاد لو دومي بلان اللي كاين هنا بالنسبه لهاد المستقيم فين كيتواجد هاد لو دومي بلان؟ فهو تيتواجد في لا دغوات، ديال هاد الدائره. وإلا سولتك على هاد لو دومي بلان هاد لو دومي بلان اللي هنا فهو كيتواجد في لاغوش ديال هاد ديال هاد لا دغوات. دونك هاد لو دومي بلان كيتواجد في لاغوش ديال هاد المستقيم هذا الدائره. دونك كما قلنا لو دومي بلان سوا تيكون فوق ولا تحت ولا في اليمين ولا في اليسار ديال واحد المستقيم. دابا خاصنا نعرفوا هاد المستقيم، يعني هاد المستقيم كيفاش حتى غنحدوه، يعني كيفاش غنرسموه باش نرسمو داك لو دومي بلان. وكيفاش نعرفوا داك لو دومي بلان واش في التحت ديال المستقيم ولا فوق المستقيم ولا في اليمين ديال المستقيم ولا في اليسار ديال المستقيم. يعني حنا في ليكزيرسيس ديالنا، دابا في ليكزيرسيس شنو غيعطوك دوك لي كونطرانت، ياك غيكونوا عندك هذوك لي كونطرانت. وشنو قلنا حنا فاش كتكون عندنا متراجعه، فاش كتكون عندنا هاد لينيكواسيون هادي، يعني الا بغينا نمثلوها في الجرافيك فهي عباره عن دومي بلان. دابا انت في ليكزيرسيس عندك غير هاد المتراجع، خاصنا نعرفوا الطريقه كيفاش نمشيو نمثلوا لو دومي بلان. دونك خاصنا نعرفوا كيفاش ندوزو من هاد لينيكواسيون نحدو هذاك لو دومي بلان. دونك اول حاجه كدير هو كتمشي هاد لو دومي بلان كما شفنا في الشكل، فهو كيكون فوق واحد المستقيم ولا تحت واحد المستقيم وفي لاغوش ديال واحد المستقيم ولا في لا دغوات ديال واحد المستقيم. دونك اول حاجه فاش كيكون عندك هاد لا دغوات هذا يعني فيه اكس و ايغريك، يعني فيه بجوج اكس و ايغريك يعني ما كيساويش زيرو، كاينه اكس وكاينه ايغريك، فهو سوا غيكون فوق سوا غيكون تحت. دونك خاصك انت تعرف غير واش الفوق ولا لتحت. وباش غتعرفيه واش فوق ولا لتحت واحد المستقيم، باش غتعرفيه غتمشي لهاد ايغريك هادي، غتمشي لايغريك في الجنب ديالها. الا لقيتي بليس فانت كتمشي مع هذا الرمز هذا. يعني الا لقيتي بليس، وكان الرمز اصغر فانت تحت المستقيم، تحت واحد المستقيم. الا كان بليس وكان الرمز اكبر فانت فوق واحد المستقيم. دونك الا كانت بليس وعندك انفيريور فانت تحت، والا كانت بليس وعندك سيبيريور فانت فوق واحد المستقيم، ياك.
دابا الا كانت عندك لاصقه في هاد ايكغيك كانت عندك موان، كانت عندك نيجاتيف. الا كانت عندك مثلا موان ايكغيك هنا، الا كانت عندك موان ايكغيك هنا كتمشي بالعكس ديال هاد الرمز هذا. يعني الا كان عندك صغر فانت الفوق، والا كان عندك كبر فانت لتحت. يعني الا كانت عندك موان هنا مع اصغر هنا فانت هي الفوق، فوق واحد المستقيم. الا كانت موان مع الرمز اكبر فانت لتحت ديال واحد المستقيم. ديما الموان كتمشي بالعكس، يعني صغر وكبر فعندك صغر هي لتحت وكبر هي الفوق. هذه الا كانت بليس. الا كانت موان فكتكون العكس. دابا اول حاجه كتقول يعني باغي انت تحدد داك لو دومي بلون، دونك نديرو هنايا ديتيرميناسيون، يعني التحديد ديال واحد لو دومي بلون اللي غنسموه بي 1. ديتيرميناسيون دو دومي بلون بي 1. دونك اول حاجه انت باش ديتيرميني هاد دومي بلون بي 1 خاصك تقول لي هاد بي 1 فين كيتواجد. دونك غنقولوا اون، يعني عندنا انطلاقا من هاد لينيكواسيون اكس بلس ايكغيك اصغر من او يساوي جوج، بما ان عندنا بليس هنا وهنايا عندنا صغر، ف دونك بي 1 اي سيتيي، يعني كيتواجد سيتيي. دابا هنايا عندنا بليس وعندنا صغر، يعني تحت. وتحت بالفرنسي يعني اون فرونسي تحت كتساوي اون دوسو. دونك اي سيتيي اون دوسو اللي هي تحت اون دوسو دو لا دغوات ديال واحد يعني تحت واحد لا دغوات اللي غتسميه دي 1. دابا هاد لا دغوات دي 1 خاصك ديكواسيون، يعني خاصك تعطيه واحد ليكواسيون ديالو. هاد لا دغوات غتكون عنده واحد ليكواسيون، يعني لا دغوات دي 1. ديما حنا كما قرينا يعني في الابتدائي وفي الكوليج، يعني واحد لا دغوات الا بغيتي تمثليه فكتكون عنده واحد المعادله او تيكون يمر من واحد جوج نقاط. يعني هاد ليكواسيون ديال لا دغوات منين غتجيبها؟ دابا هاد ليكواسيون ديال لا دغوات دي 1 منين غتجيبها من هاد لينيكواسيون، غير بلاصه هاد الرمز غترد تساوي. يعني غتولي عندك هنا اكس بليس ايكغيك كتساوي جوج. دونك هادي هي ليكواسيون ديال لا دغواش دي 1 ياك. هادي هي ليكواسيون ديال لا دغواش دي 1 كي باس. يعني الا بغيتي ترسم واحد لا دغواش راه خاصك تحدد ليه جوج نقاط ديالو كيمر منه. دونك كي باس باغ، دونك غنحددو جوج نقاط كيمر من جوج نقاط. وباش تحدد هاد جوج نقاط كتمشي تعطي الاكس عدد وكتلقى ايكغيك باش تحدد يعني ديك الكوردوني الاول ديال النقطه، وكتعطي الايكغيك شي عدد وكتلقى اكس. حنا تنبداو ديما بزيرو، تنعطيو الاكس زيرو. شحال غتبقى لنا ايكغيك؟ الا عطيتي هنا الاكس زيرو عوض اكس بزيرو غتولي عندك زيرو زائد ايكغيك تساوي جوج، هي ايكغيك تساوي جوج. دونك الا عطيتي الاكس زيرو ايكغيك هي جوج. دابا العكس غنعطيو الايكغيك زيرو ونلقاو اكس. الا عطينا الايكغيك زيرو اكس شحال غتخرج لينا؟ هي جوج. دونك اكس هي جوج، ايكغيك غتعطينا هي زيرو. دونك هادو هما جوج نقاط اللي كيمر منهم هاد المستقيم. دابا انطلاقا من هاد لينيكواسيون حددنا هاد لو دومي بلون. دابا كيفاش غادي نطراسيو هاد لو دومي بلون في الجرافيك؟ ساهله. يعني غتمشي تصايب الجرافيك ديالك ان هنا ديرو هنايا اكس وهنا ايكغيك، يعني هنايا اكس وهنا ايكغيك. ديرو هنا مثلا واحد جوج، هنا واحد جوج. دونك اول حاجه كطراسي باش تصايب دومي بلون ديالك، اول حاجه كطراسي لا دغوات دي 1. دونك هاد لا دغوات دي 1 باش غطراسي خاصك تمشي طراسي هاد لي دو بوين. دونك زيرو جوج وجوج زيرو. باش طراسي هاد لي دي بوين ساهله، عندك هنا زيرو جوج. دونك اكس كتساوي زيرو و ايكغيك اكس كتساوي زيرو و ايكغيك كتساوي جوج. دونك هادي هي النقطه الاولى. وعندك اكس كتساوي جوج و ايكغيك كتساوي زيرو، هي هاد النقطه الثانيه. دونك الطراسي لا دغوات اللي كيمر باس باغ هاد لي دو بوين. دونك هذا هو لا دغوات دي 1. دابا فاش طراسيتي لا دغوات دي 1 خاصك دابا تصايب لو دومي بلون ديالك. دومي بلون هو واحد المساحه. دونك لو دومي بلون بي 1 اي سيتيي اون دوسو دو لا دغوات دي 1، يعني كيتواجد تحت من لا دغوات دي 1. تحت من لا دغوات دي 1 يعني كيتواجد في هاد البلاصه.
وبما ان حنا خدامين غير في لو كادرون بوزيتيف، يعني اكس و ايغريك ديما بوزيتيف، غناخدو غير هاد البلاصه هادي. دونك هاد البلاصه كامله اللي غنلون دابا، هاد البلاصه هي هاد البلاصه هي لو دومي بلان بي ان. هادي هي لو دومي بلان بي ان. دونك هذا هو لو دومي بلان ديالنا. حنا حددنا دابا لو دومي بلان ديالنا ديال هاد لينيكواسيون. فاش كتكون عندنا هاد لينيكواسيون هادي، دابا غنشوفو نوع اخر من لي كونطرانت. عندنا دابا هاد الكونطرانت هادي، مثلا في ليكزارسيس لقيتي هاد الكونطرانت اكس صغر من او يساوي واحد العدد، ولا اكس كبر من او يساوي واحد العدد. حنا في هاد ليكزامبل غنديرو اكس صغر من او يساوي جوج. دابا فاش كتلقى ايغريك يعني ايغريك تساوي زيرو، فهنايا فاش كتكون اكس صغر من او يساوي واحد العدد ولا كبر من او يساوي واحد العدد، فاكس لو دومي بلان ديالنا يعني لا سوليسيون غتكون عباره عن دومي بلان. وهاد لو دومي بلان فكيكون سواء ا غوش سواء ا دغوات ديال واحد، سواء ا غوش سواء ا دغوات ديال واحد المستقيم ديال واحد لا دغوات. دونك انت باش غتعرف واش لو دومي بلان ديالك سيتي ا دغوات ولا ا غوش ديال واحد المستقيم، باش تعرف واش ا غوش ولا ا دغوات كتمشي ديريكت. يعني الا كانت عندك هنا اكس يعني ماشي موان اكس، عندك اكس يعني لو سين هنا بليس، فكتمشي ديريكت انت لداك الرمز، لهداك الرمز. الا لقيتيه صغر، الا لقيتيه انفيريور، فانت فلو دومي بلان ديالك كيتواجد ا غوش ديال لا دغوات اكس كيساوي داك العدد اللي عندك هنا. هنايا اكس كيساوي جوج. اما الا كان كبر فاكس كيتساوي كيتواجد ا دغوات ديال المستقيم اكس كيساوي هذا العدد. هنا عندنا صغر دونك ا غوش، ديما صغر ا غوش كبر ا دغوات. دونك هنا عندنا اكس اصغر من او يساوي جوج. دونك لو دومي بلان ديالنا اللي سميناه بي ان غيكون كيتواجد ا غوش ديال لا دغوات اكس كتساوي جوج. يعني ديما عندنا اون اكس اصغر من او يساوي جوج. دونك بي ان لو دو لو دومي بلان ديالنا اي سيتيي à gauche de la droite de D1 d'équation. l'équation ديالو ديما تتحيد غير هاد اكبر ولا اصغر اللي كتكون هنا وكدير تساوي x كتساوي جوج. دونك انت دابا شنو غدير؟ غتمشي تمثل هاد لا دغوات ديالك x كتساوي جوج، وباش تصايب لو دومي بلان ديالك بي ان فغتمشي لا غوش ديال هاد لا دغوات وغتلون ديك البلاصه. هذيك البلاصه كامله هي الدومي بلان. دونك نمشيو نرسموها هنايا بالزربه. انا عندنا هنايا اكس وهنا ايغريك. دونك هنا اكس هنا ايغريك، مثلا عندنا هنا واحد، عندنا هنا جوج. دونك لا دغوات اكس كتساوي جوج فهو هذا، لا دغوات اكس كتساوي جوج فهو هذا هو دي ان ديالنا. هذا هو لا دغوات اكس كتساوي جوج. يعني ديما لا دغوات اكس كيساوي واحد العدد فهو تيمر من داك النقطه اللي فيها داك العدد، يعني زيرو داك العدد. ايغريك ديما هنا زيرو، دونك ايغريك زيرو واكس كتساوي جوج. هذا هو لا دغوات ديالنا. فاش رسمنا لا دغوات ديالنا دابا لو دومي بلان ديالنا فين غيكون في لا غوش ديال هاد الدغوات. لا غوش ديال هاد لا دغوات هي هاد البلاصه هادي. دونك تلون هاد البلاصه كامله، هنايا هاد البلاصه كل اللي كاينه هنايا، فهادي هي عباره عن دومي بلان. دونك لو دومي بلان ديالنا هو هاد البلاصه كامله. يعني لا زون دو سوليسيون غتكون كاينه في هاد البلاصه هادي، يعني غتكون كاينه في التقاطع ديال على حساب لي كونطرانت اللي عندك. المهم لو دومي بلان ديالك هو هذا كيفاش كتراسي. من بعد غنديرو اكزرسيس اللي غنشوفو فيه يعني كيفاش حتى كنلقاو ديك لا زون سوليسيون ادميسيبل. دابا عرفنا غير كيفاش نحددو واحد لو دومي بلان، كيفاش نتراسيو واحد لو دومي بلان في الجرافيك ديالنا. دونك هذا هو لو دومي بلان ديالنا. نديرو ثاني واحد الحاله اخرى باش نكونوا شفنا جميع الحالات اللي كاينين في لي زينيكواسيون، يعني في المتراجحات. بحال مثلا الا كان عندك هنا ايغريك، مثلا ايغريك اكبر من او يساوي واحد العدد مثلا جوج، هادي مثلا كونطرانت. هادي عندك انت كونطرانت عاطينا لك في ليكزيرسيس كيفاش غتعامل معاه. دونك فاش كيكون ايغريك هنا كبر من او يساوي واحد العدد، فديما غتكون سواء اون دوسو سواء او دوسي، يعني سواء تحت سواء فوق.
هنا ما تكونش عندك اغوش ولا ادغواش بحال اكس، يعني الا كانت اكس كبر او صغر من واحد العدد فانت كتكون اغوش ولا ادغواش، ولكن الا كانت ايغريك صغر اولا كبر من واحد العدد و اكس كتساوي زيرو، فهنايا انت غتكون سوا اون دوسو سوا او دوس، يعني سوا فوق سوا تحت، يعني على حساب الرمز ديالك. الا كانت عندك هنا ايغريك وكان عندك هنا الرمز كبر فانت غتكون الفوق، يعني فوق هذاك المستقيم، فوق هذاك المستقيم اللي المعادله ديالو y تساوي جوج. والا كنتي الا كان عندك الرمز اصغر هنايا فغتكون انت تحت هذاك المستقيم اللي المعادله ديالو y تساوي جوج. يعني هنا الا بغينا نحددوا لو دومي بلون ديالنا، فغنقولوا ان اون y كبر من او يساوي جوج، دونك بي ان اللي هو لو دومي بلون ديالنا اي سي تي هنا عندنا كبر واكبر بالفرنسي اش كتعني اكبر؟ هي اودوسي، هذه هي اكبر. دونك عندنا هنايا الرمز كبر، دونك اودوسي او عفوا ماشي اكبر، اودوسي هي فوق، دونك هي فوق. دونك الا كان الرمز اكبر بليطو، الا كان الرمز كبر فاش تكون عندك فوق، يعني هاد الدومي بلون ديالك كيكون فوق المستقيم ايغريك اللي المعادله ديالو ايغريك تساوي جوج، يعني وفوق بالفرنسي هي اودوسي، تحتها هي اون دوس. دونك فوق هي اودوسي وتحتها هي اون دوس. دونك هادو خاصك ما تخلطش بيناتهم، دونك اودوسي و اون دوس. دونك هنايا عندنا بي ان اي سي تي يعني فوق au-dessus de la droite D1 نسموه D1 ديكواسيون. ليكواسيون ديما كتحيد غير هاد الرمز سيبيريور ولا انفيريور وش دير تساوي، يعني y تساوي جوج. وش تمشي طراسي هاد لا دروات ديالك y تساوي جوج، يعني ساهل الطراساج ديالو ساهل، يعني كتمشي للبلاصه اللي فيها x ديما عندك زيرو، دونك هنا x وهنا y. دونك هنا غنديرو 1 وهنا 2، دونك لا دغوات y كيساوي جوج راه هو هذا، راه ساهل الطراسات ديالو باش طراسي راه هو هذا. دونك هذا هو لا دغوات y كيساوي جوج. دونك حنا قلنا او دوستو دونك فوق، دونك لو دومي بلون ديالنا غيكون هو هذا. دونك هذا هو لو دومي بلون ديال حتى لانفيني، يعني تبقى غادي حتى لانفيني الفوق، يعني فوق هاد لا دغوات دي. دونك هذا هو لو دومي بلون ديالنا. بهذا غنكونوا شفنا جميع الحالات يعني اللي تقدر تصادفهم فاش كتكون عندك انيكواسيون. دابا في الفيديو اللي جاي غادي نديرو واحد ليكزيرسيس، يعني غناخدو بروغرام كامل وغنمشيو نديرو فيه اكزيرسيس، يعني غير ليطاب الاولى كيفاش نديتيرمينيو ليه لا زون سوليسيون ادميزيبل ديالنا، كيفاش نديتيرمينو.